طبعا، أول حاجة نبدأ نناقشوها هي مجموعة من التعريفات البسيطة والفلسفة من وراء كل هذا. دونك سي كوا ان سينيال؟ ان سينيال عنده ياسر تعريفات، دونك بليزيور ديفينيسيون ولا بليزيور فاسون بور ديفينير ان سينيال. الديفينيسيون لا بلو سامبل واللي نحبذها أنا سي نقولو سينيال سي تو signal, c'est tout grandeur, grandeur physique هي كل مقدار فيزيائي ou bien quantité physique qui contient ou bien porte une information ولا هي كل كمية فيزيائية تحمل معلومة. donc تعريف آخر أكثر عموما من هذا، كل مقدار فيزيائي كل مقدار يحمل معلومة هو سينيال. donc un tension électrique, courant électrique, pression, donc stress, pression, accélération, donc vitesse, donc tout ça c'est des signaux. donc هذا تعريف تاع السينيال. تخص حاجة برك دونك وهذا السينيال يتغير بدلالة متغير أو أكثر. مثلا لو كان نشوفوا ان تونسيون سامبل كونتينيو مثلا 5 فولت، هذه او، انا واش نقولوا او دو تي واش تتغير بارابور تي، بارابور الزمن تبقى هذا لو سينيال كونستانت، مع حتى ما عندوش شكل واحد اخر. هذا السينيال ما عندوش شكل متغير بصح يعتبر سينيال. هو قلنا كل كونتيتي ولا غروندور فيزيك متعلقة بمتغير أو أكثر. مثلا ليماج أي إيماج هي سينيال بصح متعلق بدو فاريابل انديبوندونت y et x، دونك في دو ديمونسيون، حاجة في 3D، حاجة سيميلاسيون. لو كان نديرو حاجة كيوبيك تولي عندنا 3 هما لي فاريابل ديسباس x y z. هذه ان سينيال باردون أي حاجة دونك تتغير بدلالة متغير أو أكثر نقولوا ليها سينيال. دونك هذا السينيال ou bien la théorie du signal. واش هي لا تيوري دي سينيال؟ هي تعريفات تاع مجموعة من لي زوتي ماتيماتيك ولا الأدوات الرياضية اللي تخلينا نعرفوا ان سينيال، نشوفوا كيفاش comment on peut manipuler cette signal. Donc comment on peut les transmiser, on peut etc. donc هذه لا تيوري دي سينيال، معناتها مجموعة من الأدوات الرياضية اللي تخلينا نعبروا عن هذا السينيال. هذه لا تيوري دي سينيال هي كما قلت في الفيديو تاع الانتروديكسيون. دونك توفرنا غير ادوات، دونك خاطش هي الخطوه الاوليه والمبدئيه، بعدين نفوتوا للتريتمون سينيال. حبيت برك نشوفوا واحد الشيما، هذه الشيما نسموها شيما دو ترانسميسيون دانفورماسيون، او بيان يسموها ثاني شيما دو شانون. هذا سافون خدم لا تيوري تاع لانفورماسيون، يعني هذه يسموها هذه لا تيوري دانفورماسيون كي سانتيريس افيك اول حاجه نقل لانفورماسيون من سورس حتى الديستيناتور. دونك هذه لا تيوري دانفورماسيون مش راح نخوضوا فيها لانها حاجه تتعلق بتليكومونيكاسيون وحاجه الكترونيك، سبيسياليتي الكترونيك راهو في ريزو انفورماتيك لوكو.
في جماعة تيليكومونيكاسيون ما نعرف عندهم موديل سبيسيال اللي كي تريت سي نوسيون لا. دونك هذه لا تيوري دانفورماسيون تتعلق بأمور ما احتاجوهاش. دونك لا تيوري دو سينيال هنا نلقاو لا تيوري دو سينيال هنا هي لي زوتي ماتيماتيك اللي نقدروا نديرو بهم لا ديسكريبسيون نتاع لي ميساج تاعنا ولا لانه ميساج هو شنو عباره عن سينيال. قلنا انه ميساج مع انفورماسيون، الانفورماسيون هذه نقدروا نمثلوها عباره عن سينيال. دونك لا تيوري دي سينيال تلعب هنا وهنا. تيوري دو سينيال تاع الادوات اللي نقدروا نمثلوا بها لي سينيون تاعنا. لو تريتمون دو سينيال يلعب هنا. تريتمون دو سينيال كيما رانا نشوفو هنايا الترانسميتر هذا والريسيبتور. دونك عند الترانسميتر تصرا ان اوبيراسيون تسمى كوداج، وهنايا ديكوداج. كوداج دانفورماسيون اي ديكوداج دانفورماسيون باردون سون دو تيب دو تريتمون سينيال. دونك ها عندنا ثاني هنا سينيال ايمي، السينيال الاشاره المبعوثه، سينيال الاشاره المستقبله، وعندنا دير بروي. مع التعريف تاع البروي هو شنو هي؟ كل ظاهره توت فينومان انديزيرابل، معناتها كل ظاهره غير محبذه بالنسبه لنا تدخل على هذا لي سينيال. دونك جينيرالمون تعود في لا كانال دون ترانسميسيون. مثلا لو كان تكون لي لا كانال دو ترانسميسيون عباره عن فيل، هذاك لو فيل ماهوش بيرمون تنطبق عليه لي ريلاسيون تيوريك. دونك هذاك لو فيل يقدر تكون مقطع في جهه، يقدر يزيد دي انفورماسيون مقطع يفزد منه. باغ اكزومبل ثاني بور مثلا لي زوند الكترومغنيتيك نفس الشيء. لي زوند الكترومغنيتيك راهم ينتقلوا عبر اوساط غير مثاليه، لانه لا تيوري تاع الالكترومغنيتيزم منها تعتبر ودير تغيبات انه الوسط هذا عباره عن فيد. دونك هنايا quand on transmet une information en utilisant une onde électromagnétique, هذه l'onde se propage dans l'air. et l'air هنايا تدخل هنايا لي زيفي نتاع الفروتمون من الاحتكاك ومقاومه الهواء. دونك هذا تو سا سي دو بروي هما لي فينومان انديزيرابل يدخلوا على لي سينيال تاعنا يفسدوا لا فورم تاعو. دونك هذيك لا ديسكريبسيون ماتيماتيك راح نشوفوها في دو فيديو ولا الفيديو الجاي اللي بعدو. دونك هذيك لا ديسكريبسيون راح تدخل عليها دي بروي. دونك تو سا سي دي définition et de philosophie. علاش التيوري دي سينيال؟ دونك الاستعمال تاعها الاهم استعمال تاعها سي في لا تيوري دانفورماسيون. دونك كي نعودو راح نتريتو لي سينيال تاعنا نحتاجو لا تيوري دو سينيال اللي تعطينا ان ديسكريبسيون ولا توصيف ولا تعريف للاشاره المراد أخذ معلومات ولا الاستفادة من المعلومات التي تحملها. دونك هذا تعريفات نظرية برك، ماهمش دونك حكايات برك. في الفيديو الجاية نبداو في الصح. دونك على بروشان فيديو.